هو ايه اللي بيفرق بين ست وست في تجاوز أزمة الخيانة؟ يعني تجيلي ست أعمل معاها جلسة تجاوز الخيانة، ونفس الجلسة أعملها مع ست تانية. الجلسة اللي بعدها أفاجأ إن الأولانية ما شاء الله يعني تجاوزت مرحلة حلوة، تانية واقفين عند نفس المرحلة كأني ما قلتش أي حاجة. الفرق في إيه بقى؟ الفرق أول حاجة، الأولى مش بس اشتغلت على نفسها، لأ، في حاجة اسمها الإصرار، أخدت قرار، مش جايالي نص نص كده بحبه وموجوعة وعايزة أعيط. بس فين القرار؟ فين الإصرار إنك تطلعي من اللي انت فيه ده؟ مين اللي قال إن المعالج اللي شغال معاكي في إيديه سحر؟ هو مش في إيديه سحر، هو بيقولك الطريق وانتي عليكي التنفيذ. هو مش هياخدك يمشيكي بايدك كده على الطريق، هو بيقولك اعملي 1 2 3 4 لان في 1 2 3 4، وامتنعي عن 1 2 3 4 لان دول هيرجعونا لورا. سمعتي الكلام قدرتي تتجاوزي. الحالة التانية ما سمعتش الكلام واقفة مكانها وراجعة تعيط، انا ما يعني ليه ما عدتش؟ يبقى الاصرار والعزيمة ان انا اطلع من اللي انا فيه ده مهم جدا. ايه كمان؟ مش بس الإصرار والعزيمة، تقبلت خلاص، راضية، مش لايمة الظروف ومش لايمة الناس ومش لايمة الدنيا، واشمعنى أنا الست اللي اتخانت. خلاص تقبلت الأمر ده، ربنا قسمه ليا ابتلاء، اتوجعت عيطت وأخدت وقتي في الوجع. بصيت لقيت الموضوع ده حقيقي متكرر كتير وفهمت وأدركت ده. في ست تانية لا شايفة ناس حواليها ولا متقبلة انه قدر من ربنا ولا قادرة تعدي. ليه بقى هي قاعدة؟ ليه يا رب؟ ليه حطيتني في الموقف ده؟ ليه يا رب؟ ده انا كنت معاه كويسة قوي. انا اشمعنى انا الست الوحيدة اللي يحصل فيها؟ اشمعنى انا الراجل ده ما بيحبنيش؟ اشمعنى انا اللي اتوجع الوجع ده كله؟ انا ما كنتش متخيلة ان ده يحصل في حياتي. عدم التقبل ده مؤلم ليكي وخليكي محلك سر. واقفين، هنفضل واقفين. اصرار ومع عدم تقبل زي قلته. لازم اصرار وتقبل. تقبلت الوجع، تقبلت ان عندي جرح كبير بينزف، قفلته بايدي كده، قلت خلاص انا هقفل الجرح ده، انا هقوم اقف. لكن طول ما انا سايباه كده خلاص هيفضل مستمر في نزيفه، مش عارفه اعمل حاجه، هيصفيني. لازم اقفله بايدي، اقرر وتقبل، وبعدين أقوم بقى أشوف الحل. من غير القرار ومن غير التقبل لن نستطيع تجاوز الأزمة.